بذرة العدو يلي زرعتها بعيلتي وكبرتها. عم تحاول إنها تخلي عيلتي توقف ضدي، مو هيك؟ بدك تشعل نار التمرد علي يا ميران؟ انت سويت الشي اللي بيليق باسمك يا ميران شاد أوغلو. الخيانة موجودة فيك وعم تمشي بدمك، بس أنا كمان رح سوي الشي اللي بيليق باسمي. انت بس خد لي تاري بالأول، قوص أبوك واقتله، ساعتها رح نتقابل أنا وياك، رح نتقابل يا ميران. ليش سكتي كل هالوقت أمي؟ ليش ما حكيتي لميران عن ستو؟ إذا نسيتي فخليني ذكرك جونو، أنت طول حياتك كنتي عايشة مع ستك وميران هيك كمان، بس أنا قضيت كل حياتي مع عزيزة أصلان، وما رح أعتذر منك لأني ضليت ساكتة لهلا، وشكران ما كانت الوحيدة يلي ركضت ورا بنتها، فهمتي؟ فرات ابني، فرات. فهمت يلي قلت لك اياه هداك اليوم، مو هيك؟ انت بتقدر انك تدير الشركات، بس انا وميران لازم نحاول انه ندير هي العيلة، والا عزيزة اصلا رح تخلي الكل يتفرقوا. لوين رح تروح؟ عم تهرب مو هيك فرات؟ ايه هرب، بس أنا ما رح أهرب.